اسمعوا هذا الصوت. هذا صوت زحال جاف، وهو يترافق مع الشعور بحكة في الحلق ويزداد غالبا في الليل، مما يؤثر على جودة النوم. هذا السعال نتيجة لعدوى فيروسية تصيب المجاري التنفسية أو الحساسية لدخان السجائر أو التلوث أو الغبار وحتى الهواء الجاف. فإذا أصيب أطفالك بهذا السعال وتريد شراب طبيعي يهدئ التهيج بسرعة، يعمل كمرطب طبيعي يساهم في تنظيف وإعادة ترسيم الغشاء المخاطي، ينظف له المجاري التنفسية ويسهل عليه بعملية التنفس. فأفضل العلاج هو شراب توسيكالم، لأنه يتكون من الجليسيرول المستخلص من النباتات الطبيعية، مما يجعله آمنا للأطفال والرضع، ويجعله أفضل حل للبرد المنتشر في هذه الأيام. طريقة استخدامه سهلة جدا نظرا لاحتوائه على نكهة الكراميل المميزة، بالإضافة إلى مصاصة قياس مدرجة يضمن تناوله بسهولة وأمان.